بابا، هاي اكثر من مرة اشوفها هي وصديقاتها يروح على اماكن بعيدة. ولج، انا مو قلت لك لا تطلعين؟ ليش بس تسمعين كلام؟ بابا، طلعت عن صديقتي شوي. انا مو منعتك، بعد اي طلعه ماكو. يلا امشي طبوا جوا. تعال، شكو؟ بابا، ملاك جاي تباوع بالموبايل. انا مو قلت لك بعد لا تلزمين الموبايل؟ قلت لك لو ما قلت لك؟ خذها من هنا. ماشي بابا، جيب التليفون. Dünyayı ters etmez miydim ya? قوم ولد، قومي قومي، نايم النهار كله. قومي يلا اشتغلي.